هاو اللحم تاعنا، شوفوا كيفاش طاب، الزبدة ها العظمة ويطير له. شوفوا شوفوا معايا، هاو سخون، هاو ليك، صدقوني يجي بنين بزاف ولا اروع. هاو اللحم راهو يتفتت لي، شوفوا هاو يتنحى. ديري هاك، مانيش قادرة نشد غير بيدي برك، سخون بزاف. ها يطير وحدو وحدو كيما راكم تشوفوا. ها ديري له هاك يطيح. شوفوا جربوه ونقول لكم. دوك نوجد الطابله، تروحوا معايا لطاوله التقديم. صباح الخير يا ناس الخير، مرحبا بكم، بيبا شيف معاكم. واليوم رانا العيد الثاني، اليوم الثاني، ونقول لكم صحة عيدكم، وان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم، ونصلوا على النبي الحبيب عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وال محمد، تعالى على ابراهيم وال ابراهيم لانه الحميد المجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وال محمد كما باركت على ابراهيم وال ابراهيم لانه الحميد المجيد. دوك نجوزو معايا. انا غسلت هاد les morceaux، غسلتهم، دوك نصفيهم من الماء ديالهم، دوك نعاود نصفيهم كما راكم تشوفوا. هادوما راح نمارينيهم، نديرهم يتفوروا. كبشي جا مشحم، وعندي les morceaux الاخرين راني نحل فيهم باش تاني نمارينيهم وندير الشوا، ونوريكم معايا les épices اللي رايحة نديرهم. هامليك وبالعاني خليتهم هكا في les sachets وباش تعرفوا كاع واش كاين. ما حبيتش نديرهم في les boîtes باش ما يتخلطوليش parce que عندي. دوك هنا واش درت؟ درت زوج حبات بصل، زوج ريسان توم، عندي راس الحانوت تلمساني، عندي العكري الحلو، انا نقول له ميلونجيه لي مع الحار. هنايا عندي لك كليل، الكليل بزاف يجي في اللحم، جبت المرحي. هذا les épices تاع اللحم، وهذا les épices تاع الشوا، وهذا الكمون. هادو اللي راح نديرهم هنا، وتكونوا ان شاء الله معايا تعاونوني، خدموا معايا هكذا كيما راكم تشوفوا. عندنا سيفو لازم كل يوم تغافروا عليه بالدراهم، يخلص العيد غافري عليه، يجي العيد غافري عليه. عندنا سيفو العزيز، انا نديرو كاع les épices اللي قلناهم. دوكا مازال نديرو اللحم ونزيد نعصر هنا حبه قارص. هاوليك القارص خليت غير شوية نسحقها، دوك نرحي كلش. هذه القدرة اللي راح نفور فيها. شوفوا باش القدرة ديالك ما تفسدش وما تاخدش هذاك تاع التفوار. شفتوا الفوار يدير ال calcaire. درت فيها morceau تاع اللحم، ونحي منها مغرف باش نحمص، نمرق، نخلي نحطو من بعد. هاوليك هذا لكم مليح، رحيتوه معايا، كنتو معايا. دوك هذا كامل نرميه في اللحم. راني وريت لكم كلش كاع واش راني نخدم. دوك منا هاد la marinade اللي درناها نحطها في اللحم، نحطها هكا، نخلطها في اللحم، نخلي اللحم يشبع مليح كيما راكم تشوفوا معايا. كنحل عندي لي نرميه شوية في القدرة. القدرة تاعي قلت لكم باش تقعد هي هي. هذا كاع نديرو ليه، ولي نشويه ما نديرلوش من هذا، اللي نشويه ندير غير les épices، ما نديرلو فيه ni بصل ولا توم. الملح غير ديري ما تخافيش، اللحم يحب الملح، وبالعاني ما حبيتش نديرو، نرحيه في الاخر باش يقعد لي البنه تاعو كامل فيه. ماما بارح درتي تليفون. normal خليه يهضر. هذا سيفو، هكا سيفو لازم يحكي لكم كاع واش يدير. دوك نماريني كلش، ونزيد الحاجة اللي ما قلت لكمش عليها، نزيد له زيت الزيتون. على بالكم باش يخرج لكم بنين، اكدوا لي على زيت الزيتون. هكذايا باش تكونوا معايا تشوفوني كيفاش راني نخدم فيه، نخليه يشبع، نخليه في الكوانات. دوك هذا نديرو في الالومنيوم بالواحد ونديرو ال four. جاني مشحم، انا قلت لاختي فيفي تخلي لي الفخذ la gauche، واختي ليليا تخلي لي ال droite، ونساء اختي وحبيبتي تخلي لي الرقبة. هيا باش نضحكهم نهار العيد، قلت لهم كل واحد واش يخلي لي. حتى هكا تخليه يشبع. راني درت له زيت الزيتون على الاول، ما درتش القدرة تاعي، درت هذاك ال morceau يتحمس مليح. حتى نقول لكم دائما، نقول لكم الماكلة باش تجيك بنينه شبعيها، خليها تتحمس، تحمس مليح باش تمرقي. تقدري هكذا ديري هذاك ال morceau تاع اللحم، تقدري ترمي له الحميصه وتسحقي هذيك المرقه طيبي بها. تقدري ديري له الحميصه ولا الجلبانه. هكذا خليه هكذا شرب مليح. شوفوا ما درت له حتى صوص، عندنا les sauces اللي تباعوا اللي تقدري تخدميها، mais انا بالعاني درتو غير هكا. دوك ندير له الالومنيوم نفور بالواحد. راني حلوة. نخليه يزيد يتحمص لي باش نمرق. كي نمرقو نخليه يغلي مليح باش ندير اللحم ديالي ويكون شرب la marinade اللي درتها له هكذا. هيا نخليه ما نتقلقش عليه. معليش ما حبيتي ندير شنو هادي، ان شاء الله دوك ندير فيها هكذا حتى نكمل. شفتوا سيو ما تكرفصوش ما يتقطع لكمش حتى نكمل ونديرو في الكسكاس. كونوا معايا. كملنا، شوفوا درناه دوقاي فور. هادي اللي يعطيك بنة الصح المردومه، يجي كيما بنة المردومه. و les morceaux ثلاثة اللي قعدوا ليها مليك. راني زدت درت القدرة الثانية واش دوزنت هنا، وريت لكم ال morceau زدتو هنا مرقت، راني درتو يطيب. دوك نعاود غير يغلي لي شوية ندير les morceaux اللي قعدوا لي، هادو اللي قعدوا لي. دوك نديكم معايا نوجد les épices تاع الشوا. ندير لكم الشوا la marinade تاع الشوا. ندير لكم la marinade تاع الشوا. العسل يعطي تحميره، يحمروا bien très très bien. الملح، شوفوا ديما طيبي ما نكثرش الملح، بصح الشوا اللحم يحب الملح. موطاد ما نكثرش. رحمك الله سيفو. كمون نزيد شوية ما عمرتش مليح. اكليل الجبل، les épices تاع الشوا، les épices تاع اللحم. نزيد حاجة ما درتهاش، التحميره تاعنا وهو العكري يزيد يعاوننا. نزيد نجيب لكم الزيت. نقول لكم مغارف ولا الخل، القارص، ندير لكم نخلط كلشي. جيبي الفول تاعك خلطي هكا كلش باش اللحم ديالي نرفدو بالوحدة شرائح ونحط. نزيد العسل ديالي شوية، نكمل هذا كي يتقيس فنجان تاع قهوة كحلة. نزيد فلفل كحل قريب ما درتوش، تخليه يشرب فيه مليح. هكا ندخل كامل، نحمر كاع اللحم ديالي لهنا، نخليه يشبع. واللي ما عندهاش العسل، ما عندكش العسل، عوضيه بالكيتشوب. الكيتشوب تاني كتعاونك في التحميره، تحمر لك la viande تاعك مليح. هكا. من بعد كي نجي ندير في الطاجين نبدا نعاود نحلهم، نخليه يشبع لي مليح. شوفوها خلطي مليح حتى تشوفيه شبع لك، ويجي بنين، يجي روعه، يعطيك واحد النكهة واحد البنه خير من اللي تاكليه برا. تعودي تخدميه بيدك وتخدميه في دارك تقولي c'est bon ماكلة برا نحيها. خليه يشبع مليح هكذا. غسلي يدي ونولي لكم ديالك هكذا. غطيه مليح. انا درت زيت المائدة. شوفوا اختو ما عندي، شوفي خياتي حباباتي ما عنديش زيت الزيتون، قعدت لي شوية خدمت بيها. بصح هاد الشوا الحوت هاد اللحوم الحاجة اللي يحبوها زيت الزيتون خير من زيت المائدة. هاد الاطباق جربوهم دائما بزيت الزيتون، غير اذا ما تحبوش زيت الزيتون parce que حنا كاين بزاف اللي ما يحبوش وكاين اللي يحبوه. هكذا دوك وين نديرو فريجيدير يقعد لي ساعة زوج سوايع قد ما حبيتي يقعد لك يقعد لك. توجدي تحبي ديريه فوق الشوايه يجيك شباب، تحبي ديريه فوق الطاجين يجيك شباب. اما انا ومن بعد كي نبدا نشوي نديكم معايا. دوكا راهو بدا يتفور لي. واش ندير؟ نحكم les morceaux لي من التحت نديرهم من الفوق ولي من الفوق نديرهم من التحت. donc déjà مع هاد التفوار راهو قريب ساعة. دوكا هذا الشوا كنا درناه من قبل العيد، شفتيكم كناش طاب. هذا نرميه نعاود واحد جديد، ندير نص على الشوايه. قالك ديري لنا الشوا وديري لنا الطاجين. نحيت القديم ودرت الجديد. هذه الام ديالي اللي راهي توجد لي باش ندير الشوا، تشعل لي في الجمر. وهنايا دوك ندير الطاجين. اما قولي لهم صحة عيدكم. صحة عيدكم، عيد وزيدوا العقوبة العام الجاي ان شاء الله يبعد عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. ربي يهنيكم ان شاء الله يا ربي العقوبة العام الجاي. قالت لكم يما ميمتي كاع صحة عيدكم وتعيدوا بالصحة والهنا. شكون اللي هذاك العسل اللي عطيت هذيك الطحميره والجبنة. قلت لكم ندير شوية في الطاجين شوية في الشوايه. كيفو اصبر كيفو راني هنايا راني نكمل ومن بعد نجي عندك. عندك دقيقة بس عندك، معليش تصبر. شوف ماما ما تكثرولهمش بزاف وما تعمروهمش بزاف، بعدهم هكايا باش يدخلهم كاع الطياب. درنا كاع شوية شوية باش تكونوا كاع معايا نوريكم. سيفو يشارك. لا لا سيفو حبس حبس، هذا سيفو يشارك معايا في كلش. بعديهم هكذا كذلك تحط سيفو. هيا حط معايا، حط مع عمتو. لا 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 واحد الكوتي سيفو. هكذا زيد منا صاي صاي باش نشويو لي كاع مليح. دقيقة نزيدو وحدة. نزيدو وحده سيفو، هيا نزيد وحده سيفو هذه يا تاعنا. نزيدو نديرو منها خير. كيفاش؟ نزيدو نديرو منها خير. لا لا ما نديروش. هذا الشوا تاعنا، وهذا اللي درناه في الطاجين، هذا اللي درناه في الطاجين، وهذا اللي شويناه. ودوك نروحو نحو اللحم اللي درناه يتفور. دوكا هنا باش ما درت دوكا هنا درت الكسرونه باش ندير لاتاي، باش كي نحط الفطور نحط حتى لاتاي سخون. العفسة تعودو ديروها، ما تخسريش الطاجين تاعك، الطاجين تاعك تشوي فيه باش ما يخسرلكش وديريلوش les produits وتحكيه هكذاك هو سخون. عمرية بالملح، خليه يشرب لك كاع الزيت، ومن بعد كي تجي تغسليه تعرفي يولي جديد، تقولي هذا وين شريتيه. هاد النصيحة مليحة عليكم.